L'équipe، سلام الله عليكم. فارس توسكان toujours يحييكم دائما وابدا، مرحبا بكم. واي معلومة toujours نحب نشاركها معكم، والدل على الخير كفاعله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه افضل الصلوات وازكى التسليم. جانا خونا هذا كريم من المهير، ولاية البرج يا اخي. إيه. ولاية البرج، مرحبا به. يعني كريم دار فينا ثقة وبارك الله فيه على حسن النية، يعني جانا من برج بوعريريج حتى العلمة، يعني بارك الله فيه دار فينا ثقة، وبإذن الله تعالى ما خيبناش ظنوا فينا بإذن الله تعالى. كريم هذا قال لك صاحب السيارة أنه كانت تشعل le voyant تاع check وتاع ال résistance orange en permanence، وقال لك راهي نقصت les tirages، و des fois كي نسرحها والله نعود ماشي 5 ايام، والله قال لك تبقى تسينيالي لي le voyant تاع check وطيح لي في ال mode dégradé. قال لك حتى نولي نديغرادي نهبط، قال لك ناهي ال casse ونعاود نركبو، تولي لي ال véhicule تمشي كيما النهار الاول. Voilà l'équipe، حنا عملنا diagnostic l'équipe. شنو problème اللي يخرج لنا؟ يخرج لنا la sonde oxygène amont، la sonde oxygène aval، و raté de combustion cylindre 1 و 2 3 و 4، عنده les ratés في les cylindres. Donc لا كي يعود عندنا les ratés في les cylindres راح تشعلنا le voyant تاع check وتسينيالي لنا. حنا le voyant تاع check كي تسينيالي، donc عندنا مشكل dératage في les cylindres، soit injecteur، soit faisceau d'allumage، soit bougie، soit les doigts ولا soupape. وكي تبقى شعلت لنا le voyant تاع check permanent، donc عندنا défaut اخرى، يا sonde d'oxygène، يا capteur température، يا capteur régime moteur، يا capteur de pression. Voilà، هي généralement كي تعيد le voyant تاع check تسينيالي راهو عندنا مشكل في les ratés. Voilà l'équipe، كيما كان الحال باذن الله تعالى، بعد ما عملنا diagnostic وخرجوا لنا les sondes oxygène، قضينا له على المشكل تاع les sondes oxygène، درنا لهم la suppression carrément من le calculateur moteur ودرنا له augmentation de puissance. زدنا طرقنا الحاجة ال deuxième تاع les ratés de combustion، درنا له les tests تاعنا، les injecteurs لاباس عليهم، même les bougies d'allumage تاعهم لقينا déjà les bougies في حاله، عاودنا له les faisceaux d'allumage جدد، يعني ما شاء الله. بعد ما فرينا هذه المشاكل كامل نوضنا، قعدت شعلت لنا le voyant تاع الزيكزاك على طول. كي تشعلنا le voyant تاع الزيكزاك كيما نقولوا بالعامية على طول وما عندنا حتى défaut. هي تشعل généralement كي يعود عندنا défaut électrique وكي يعود يلحق وقت ال vidange. كي يلحقنا وقت ال vidange نديرو contact، تشعل لنا الزيكزاك وتشعل معاها la clé معاها مفتاح، هذاك وقت ال vidange. Mais هذه ما عندنا حتى problème électrique وماهوش وقت ال vidange وباقيه شاعله. هذا صرا له problème من قبل، طاحت له ال batterie وداروا له programmation، عاودت شعلت له le voyant هذا. باذن الله تعالى عاودنا درنا له programmation من جديد باذن الله، même le voyant تاع check تطفى، تاع résistance باذن الله تطفى. خرجنا جربناها، يعني ما شاء الله بروفيتينا l'occasion، زدنا اكتيفينا له les options cachées كامل. Même قال لك كان عندي l'aiguille تاع l'essence ينقص لي مع ال GPL، ريقلنا له باذن الله، اكتيفينا له température moteur كيما رانا نشوفو، même ventilateur تنوض في وقتها في ال quatrième bar. خرجنا جربناها، يعني صاحب السيارة كان très satisfait وراضي ان شاء الله بال résultat. صاحب السيارة يعطينا كلمه. اخويا انسان زين والله غير ما شاء الله وريقي، ربي يحفظه ان شاء الله وربي يصلح كل شيء. ان شاء الله خويا، ربي يصلح لك mon frère، طريق السلامة ان شاء الله، وكاش ما تحتاج تصل بالحصه. بربي ان شاء الله. طريق السلامة ان شاء الله.